عليك عيون لا بتنافق ولا بتخون، وفيها من الأمل مخزون، وفيها من الجمال أسرار. عليك كلام يمشي الحزن وابقى تمام، يطمن قلبي يرجع خام، فكون انا وانت كالأطفال. عليك سلام يقويني على الأيام، في طاقة تزقني لقدام، وبيها بكمل المشوار. عليك هدوء حلاوة صوت ونظرة شوق، أكون زعلان أشوفك أروق، وأحس براحة واستقرار. عليك جمال